السلام عليكم أعزائي طلبة سنة أولى بكالوريا مع درس جديد من دروس اللغة الفرنسية. هذا الدرس غادي نخصو إن شاء الله pour les questions du chapitre numéro 8 de l'œuvre La boîte à merveilles. غيكون متعلق بحول الله مع أسئلة ديال الفصل الأدبي الثامن من المؤلف La boîte à merveilles. كيف ما عودتكم غادي نشوفوا إن شاء الله جميع الأسئلة الممكنة والمتاحة بالنسبة لهذا الشابيتر. بداو على بركة الله مع السؤال الأول اللي كيقول Sur quelle saison s'ouvre le chapitre? على أي فصل من فصول السنة بدات الأحداث ديال هذا الشابيتر؟ C'est le début de l'été. كانت بداية ديال فصل الصيف. السؤال الثاني Quel désagrément la chaleur faisait-elle apparaître? الحرارة ديال الصيف شنو جابت معاها؟ شنو الإزعاج اللي جابت معاها؟ Les punaises et les mouches جابت معاها الحشرات بحال البق والذبابة. السؤال الثالث Que décida Zoubida de faire contre les déplaisantes bestioles? شنو قررت لاله زبيدة دير ضد هاد الحشرات؟ Une guerre totale. قررت ندير واحد الحرب شاملة، يعني ما تهنى ما ترتاح حتى تقضي على جميع الحشرات من المنزل ديالها. السؤال الرابع Avec l'arrivée de la chaleur, où le site fut-il déménagé? مع القدوم هاد الموجات ديال الحرارة إلى أين تم نقل الكتاب المسيدة؟ Dans un petit sanctuaire في واحد الضريح اللي هو صغير. السؤال الخامس Quel effet eut le mausolée qui servait d'école sur سيدي محمد؟ شنو هو التأثير اللي خلاه هاد الضريح على سيدي محمد؟ سيرتو على الحالة ديالو الجسمانية والحالة النفسية. Un effet bénéfique sur sa santé physique et morale. Un effet bénéfique واحد التأثير اللي هو إيجابي sur sa santé على الصحة ديالو الجسمانية فيزيك اي مورال النفسية. السؤال التالي كيقول Quel sentiment éprouva سيدي محمد pour l'école؟ شنو هو الإحساس اللي كيحس به حاليا سيدي محمد بالنسبة للمدرسة القرآنية؟ Elle commença à aimer l'école. بدا كيحب الذهاب إلى المدرسة. السؤال السابع Quel avenir prédisait le فقيه pour سيدي محمد؟ كيفاش المعلم كيفاش الفقيه كان كيشوف المستقبل ديال سيدي محمد؟ Il le voit comme un grand savant. انه غادي يكون un grand savant، غيكون واحد عالم كبير. Quelle image évoquait le mot savant chez le narrateur؟ كيفاش سيدي محمد كيشوف le mot savant؟ كيفاش كيتخيلو؟ Comme un homme obèse, barbu et intelligent. كيشوف بأن بالنسبة لي عالم هو أنه شخص كيكون غليظ سمين بدين barbu ملتحي intelligent وذكي. السؤال التالي كيقول Qu'est-ce que justifiait l'ardeur de Sidi Mohamed dans son travail à l'école؟ شنو اللي كيبرر العمل الجدي اللي كيقوم به سيدي محمد في المسيدة؟ Éviter la baguette de كوناسي du فقيه. كان كيحاول انه يتجنب العصا ديال الفقيه، داكشي علاش ولا كيخدم بحماس وكيقوم بالواجبات ديالو. السؤال التالي Quel type d'homme souhaitait être le narrateur dans ses heures de rêve؟ في دوك الاوقات اللي كيكون سيدي محمد فيها شارد الذهن في الخيال ديالو، اش كان كيحلم؟ شنو هو الشخص اللي كان كيحلم انه يكون؟ دونك كان كيحلم انه يكون ان homme simple، انسان بسيط، robuste قوي، vif إنسان حيوي مليء بالحياة، et tendre إنسان يكون حنين أو حنون. السؤال التالي Dans quelle intention le père du narrateur voulait-il aller au souk des bijoux؟ علاش المعلم عبد السلام كان باغي يمشي لسوق الجواهر؟ شنو هي الانتونسيون ديالو؟ شنو هو الهدف ديالو؟ Offrir des bracelets à sa femme. كان بغى يعطي دي bracelets للزوجة ديالو لاله زبيدة comme un cadeau. من بعد à quoi l'enfant compara-t-il les bijoux؟ باش قارن سيدي محمد لي بيجو اللي شرا المعلم عبد السلام. Il les a comparés aux fleurs. قارنهم بالورود. Comment le narrateur considéra-t-il le rire de ses parents à propos de sa comparaison؟ دونك كيفاش شاف ولا قارن سيدي محمد داك الضحك اللي قاموا به والديه ملي سمعوا داك المقارنه اللي دار
على الذهب ملي قام الذهب بالورود. كوم اون انديليكاتيس يعني عدم التساهل عدم التهاون، يعني ما تقبلش داك الضحك ديال والديه. La question 14. Quelles étaient les deux catégories de bijoux classés par Sidi Mohamed? سيدي محمد كان كيقسم الجواهر الى قسمين، كان كيقسمهم الى قسمين. شنو هما الاقسام؟ لي بيجو دو تو لي جور، المجوهرات ديال كل نهار اللي كيلبسوا النساء يوميا، اي لي بيجو دو فيت، ومجوهرات اللي كيلبسوا النساء خصيصه مخبينهم غير الاعياد والحفلات. السؤال التالي. d'où provenait la douloureuse mélancolie du narrateur؟ ملي جات داك القلق وداك الحسره والمعاناه ديال سيدي محمد. de son impossibilité de faire part aux autres de ses découvertes، الصعوبه اللي كيلقى باش يوصل للاخرين داك الاكتشافات ديالو، سيرتو الكبار ما كيفهموش شنو كيبغي يقول لهم. من بعد qu'est-ce que le narrateur n'arrivait-il pas à pardonner aux adultes؟ شنو هي الحاجه اللي سيدي محمد ما كانش كيسمح فيها الكبار، ما كيلقاش لهم العذر؟ سي دو نو با اسي دو لو كومبروندر، هما انهم ما كانوا كيديروا حتى محاوله باش يفهموه، بالنسبه لهم غير طفل صغير غير بدا هو كيهضر. لا كيسيون 17. à quoi le narrateur compara-t-il le souk des bijoutiers؟ لاش قارن ولا باش قارن سيدي محمد السوق ديال الجواهر؟ ان فورميير بحال المكان اللي كيتوجدوا فيه النبل، حيت مكثرة النساء، يعني كاين لو فاي لو فيان، دونك هذا هو التشبيه اللي قام به سيدي محمد. السؤال التالي كيقول qui a accompagné la famille du narrateur au souk des bijoutiers؟ شكون اللي رافق الاسره ديال سيدي محمد للسوق ديال الجواهر؟ دونك اللي رافقتهم هي فاطمه البزيويه. السؤال التاسع عشر. pourquoi les bijoux du souk ne ressemblaient-ils pas aux fleurs؟ علاش المجوهرات ديال السوق ما كيشبهوش الورود؟ ils avaient été fabriqués sans amour، حيت تصوبوا بدون حب، يعني ديك المعلميه اللي صوبوا ديك الجواهر ما وضعوش فيهم الحب ديالهم، الحب ديال العمل ديالهم. السؤال التالي كيقول que s'était-il passé dans le souk des bijoux؟ شنو وقع في داك السوق ديال الجواهر؟ une dispute entre عبد السلام et le courtier، وقع واحد الشجار ما بين المعلم عبد السلام وواحد الدلال لو courtier. comment le père du narrateur expliqua-t-il l'incident du souk؟ شنو هو التبرير اللي لقى المعلم عبد السلام على داك الشجار اللي ناض بينه وبين الدلال؟ il a corrigé le courtier qui voulait lui jouer un tour، قال لهم بان اللي ربيت داك الدلال اللي بغى يلعب عليه الديس مثلا، دونك عطاه واحد الدرس باش مع مو ما يعاود مازال داكشي مع شي انسان اخر. السؤال الثاني والعشرون. que pensa زبيده des bijoux achetés par son mari؟ كيفاش لاله زبيده كتشوف دوك المجوهرات اللي شرا لها الزوج ديالها المعلم عبد السلام؟ لي بيجو بورتوري مالور على فامي، دونك كتشوف بين الجواهر غادي يكون فعل سيء على الاسره ديالها. من بعد السؤال التالي. que désirerait زبيده que son mari fasse des nouveaux bracelets؟ شنو لاله زبيده كانت باغا من راجلها المعلم عبد السلام يدير بدوك الجواهر اللي شرا لها؟ سي دو لي ريفوندر، كانت باغا منه انه يعاود يبيعهم، ما بقاتش بغاتهم حيت بالنسبه لها هما فعل سيء على الاسره اللي ديالها، كان عندها واحد التشاؤم على دوك الجواهر او المجوهرات. السؤال التالي كيقول كيتيتيل اريفي على لاله عائشه؟ شنو وقع لاله عائشه؟ son mari l'a abandonné pour épouser une seconde femme، دونك الزوج ديالها تخلى عليها باش يتزوج بزوجه اخرى، زوجه ثانيه. السؤال الخامس والعشرون. qui était la seconde épouse de مولاي العربي؟ شكون هي الزوجه الثانيه ديال مولاي العربي؟ سي لا في عبد الرحمن لو كوافور، هي بنت عبد الرحمن الحلاق. من بعد que provoquèrent les récits des malheurs de Zoubida et de لاله عائشه chez l'enfant alité؟ شنو خلق دوك القصص اللي كانوا كيتعاودوا قدام سيدي محمد على
الزواج ديال لاله عائشه او لا الحياه ديال لاله عائشه مع مولاي العربي اللي تزوج عليها. لا فيèvre et les vomissements. دونك الحمى و لي فوميسمون يعني انه كان الكراش سو كي لا مونج، يعني كان كيرد داكشي اللي كلا، كان كيرد الماكله اللي كلا. هكذا كنوصلوا الى نهايه الدرس ديالنا. في الانتظار انكم تطرحوا عليا الاسئله وباش انني نجاوب عليها ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، والى درس جديد.